السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ عواشركم مباركة. البنات، بالنسبة لهاد الجلابه هادي، سمحوا لي ما حطيتش لكم الفيديو ديال الملاقيه وديال ال finition، زربت عليها دغيا حيت سافرت ويلاه جيت من السفر. ان شاء الله انا غنكمل معكم الدرس ديال الملاقيه. انا لقيت ليها الكتاف، ها هما كيف كتشوفوا، ها هما لقيت هنا الكتاف بجوج. دابا غنوريكم الطريقة ديال التركاب ديالكم بالراندا الجلابه. ها هي بعد ما نبلتها كاملة، درت ليها نبلتها بالخيط الجهة ديال الكم اللي غيلصق فيها الكم. ها هي الكتف، ها نص سنتيم نص سنتيم تجي العبار بحال بحال، يعني تاخدي نص سنتيم ديالك من هنا ودوري بها كاملة في الكم، وكذلك الجهة الثانية. ها هي من هنا لجهة الكتف لهنا، ها هي كلها راه درت ليها يعني نبلتها بالخيط. بالنسبة للحريره البنات، انا كنخدم بهذا الحرير هذا ديال الصابره، كنبرمو على 3 الشعرات. ها هو، وحاولوا البنات ملي تبرموا الحرير ديالكم جبدوه شوية باش ما يتحلش لكم في الخدمة. وبالنسبة لكم ها هو درتي هاد الطرزه هادي ديال الابره الشرقية، ودرت ليه الطرز، درت ليه الطرسات ديال الضرس المغلف بجوج الالوان. وبالنسبة للجهة اللي غادي نلصق فيها الكم اللي غنلصق في الكتف حتى هو راه نبلتها بالخيط، ها هي نص سنتيم كاملة. دابا البنات غنوريكم الطريقة كيفاش تركبوا لكم بواحد الطريقة سهلة المبتدئات. وبالنسبة للمعلمات تبارك الله اللي كيخدموا الراندا راه عارفين كيفاش. ها هما البنات غنشدو هاد الكتف هذا اللي لصق في الجلابه بعد ما لصقنا الكتاف بالملاقيه، غادي نجيو لكم غنتنيو الكم ديالنا بحال هكا، نحطو الراس ديال الثوب على الراس ديال الثوب باش يجينا مقاد، وغادي نمشيو معاه نيشان. ها هي جاي هنا، عاود نجيو هنا. ها هما البنات، ها وغادي نجيو لهنا. شفتوا البنات باش يجينا مقاد، باش يجينا الكم ديالنا مقاد. وغادي نجيبو فنيته ولا البرة اللي غنخدمو بها، غادي نديروها هنا نعلمو بها البلاصة اللي غادي نبداو فيها. ها هي شفتوا البنات باش الكم يجينا مقاد، باش ملي نجيو هنا نحطو هاد البلاصة هادي نبداو من هنا. وانا نوريكم الطريقة كيفاش نركبو الخيط في البرة. بالنسبة للبره اللي كنخدم بها الرقم 5 ولا رقم 6، ها هي نركبو الخيط ديالنا في الابره. نتمنى يبان لكم الخيط مزيان. بالنسبة لهذا اللون هذا كيبان لي في التليفون ماشي، يعني اللون ديالو راه شيبي مغلوق. ونجيو البنات لهنا في البلاصة اللي درنا فيها الفنيته، كنشدو غير شوية، ما تشدوش بزاف في الثوب باش ما تجيكمش الخدمة مكمشه، باش تجيكم الخدمة مطلوقه وباينه. غنديرو نركبو الخيط هيا، وغادي نجيو لهنا هاد البلاصة هادي اللي ركبنا فيها اللي نبناها لجهة الكتف، كنحاولوا نشدو من الراندا هنا. نتمنى يبان لكم مزيان. ندخلوها البرة في الراندا، وغادي نجيو هنا وغادي نجيو لهاد البلاصة هادي غنشدوها بالفنيت، غادي نشدو هاد البلاصة بالفنيت، نحاولو نقادو مزيان. باش تجينا الخدمة متقونة. نجيو هنا نشدو الكنيتة، هيا نشدو هنا بالفنيتة. وغادي نجيو الجهة الأخرى، غادي نشدو عاوتاني بالفنيتة هنا. البنات الملاقية ديال الراندا في الجلابة ولا القميص ولا القفطان كتجي مزيان زوينة، كتجي كتعطي اللمعة للجلابة في الجناب وفي الكمام. وبالنسبة للمبتدئات راه ساهلة. ها انتم البنات بعد ما درنا الحرير هذه الجهة هذه، نتمنى يبان لكم مزيان، درناه في هذه الجهة هذه ديال الراندا. كنشدو الخيط، كندورو الخيط ديالنا من الفوق وكنجيو الوسط هنا، الوسط ما بين الثوب والثوب، عاوتاني كنديرو الغرزة. يعني بحال قلتي كتشدو الراندا مع الكم، وكنجيو عاوتاني نرجعو ونديرو واحد الغرزة الوسط. هاي نحاول نخدم معكم غير بشوية باش تفهموا. بعد ما شدينا في الكم شدينا في الراندا، دابا نديرو الغرزة ديالنا الوسط، وغادي نجيو عاوتاني هنا، نبعدوش بزاف وما نقربوش بزاف الخيط ديالنا. الا بغينا نديرو الغرزة نشدو في الثوب ولا نديرو الغرزة الوسط، دائما الخيط كيكون الفوق. ها هي كنشدو عاوتاني في الثوب، عاوتاني كنشدو الفوق.